ملي طحت في ظهري هاد الطيحه حلفت ما نبقى نحيد شي باب نغسلو ولا نشقى ولا نطيب ولا ندير شي حاجة اكثر من المجهود ديالي، حيت راه الصحة هي كلشي. هنايا ولدي مسكين شافني بديك الحالة بغى يهزني. صافي هنايا غنمشي ندير ليا واحد الطويجين خفيف ظريف. هنا خديت الدنجال درت فيه شوية الملحة والبزار وزويته ودخلته للفران، وخديت شوية الكفتة درت فيها غير الملحة والبزار وشوية ديال التحميره مدخنه والثومه poudre مع زويته بلديه، وخلطت داكشي كامل مع شوية ديال الربيع. صافي خديت هنايا داك الدنجال غير ملي صهدتو شي شوية درت كويرات ديال الكفتة وحطيتهم بحال هكا مع sauce tomate اللي حتى هي فيها نفس العطريه مع شوية ربيع. ودرت هنايا بطاطا لولدي حيت ضروري خصني نوكلو شي حاجة ديال الدار. هنايا درت اللبن مع البنان بحال هكا تشربوا دانا. عرفتوا هاد العصير كيجي خطير، وهاد الطاجين كيجي اخطر، كيجي واعر. جربوه وردوا عليا، عرفتوا راه والله ما تشبعوا منه، كيجي بنين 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 راه ما يمكنش. صافي من بعد هنايا واخا ضرني ظهري وداكشي بغينا نبدلو الجو شي شوية، لبست هنايا بدلت عليا بدلت لولدي. صافي وشدينا الطريق الرباط، نضربو غير دويره خفيفة ظريفة ونجيو غير نبدلو النفسية ديال المرض. مع النهار كله وانا دارني ظهري ما كندير حتى شي حاجة. صافي وهنا الجو يا سلام حدا البحر. هنا غيسالي ال mini vlog، bye.